الجمهور الصغير بالعمر هو جمهور بيحب بلا كتير أبعاد، بيحب بس بيحب. كان هذا الشيء واضح من استقباله لإلي بالمطار. الله يديم هالمحبة. أول شيء بشكر ربي إنه وصلني لقلوبهم، لأنه كتير صعب توصل لقلوب الأطفال، والله يديمهم النعمة، والله يقدرني إني حافظ على محبتهم وعلى مسؤولية الحفاظ عليهم، ويا رب هيك الله يعطينا الطاقة لنقدم لهم حفلة تتسجل بالتاريخ. أنا وصلت لل social media إحساسي، في عندي قصة أكيد إنه الجيل متأثر فيها، وفي عندي شخصية حافظت عليها وما تغيرت مع المتغيرات، ما أثر علي كل أنواع الضوء، وحسوني بعدني بشبههم، وأكيد لساتني بشبه الجيل، وهذا الشيء اللي خلق كيمياء وعلاقة كتير كبيرة بيني وبينهم. تخيل أنا لما كنت لاجئ، إذا بتشوفني من برا بتفكرني كتير حزين، أنا من جوا كلي أمل، كلي لحظات حلوة وأحلام عم تسعى إنه تكون فنان اسمه الشامي. لازم يآمن أطفال غزة إنه الحرب لابد أن تنتهي، أنتم أصحاب قضية ورسالة، والرحمن فوقنا شاهد على كل شيء، والظلم لا يدوم. هي رسالة الدنيا، وأنا على إيمان مطلق إنه بيوم من الأيام رح تكونوا بفرح.